سلام أملاك مساقم يهون كما يقنهم كرات خطات التزانتا دليتين برن أو هيوتكم ملؤت عنان سلام دا تمنخون اتهوني مورال لمتب عنكا كابل بيزا مسكنكم لغصل تاشعي كفال حزلكم أسئل لكم أبز حلف خفال سامراويت لبيا خيدا اللغم مسبلا سنبدا هم زودقتن دانيالوون تليفونو كي كفتا مقد سدان كم زيمرن عم مقدوون مستي بزوح زناب أزيوم دخيموهم كم زنبرون رئينا نيرنا لو مدما زغصل تاشعي كفال حزلكم قريب اللخو سنة مكتتال أتي قعزو بسألما سلز نبرا زخونا أب قدمي خازلو أي تريون ولا نتي حسرتي قطقاطون مسرقز كايو ويشوخ مسوق كايخات تفلطو بخمسين داتو قعزو خلو يوم هاندبت بس أقامم وغن دمس سلز تسمعه أتي زمارحوم زنبرا ناب ملسيلو بطولو زخونا دمس خيتقو بلوم بتحت دمسي كلهم كا أمريت بطولو نسوون كاو أمر حقيلو كوفو مبال كونتاتي كتاتل نبرا كل ساب دخيمو سلز نبرا قاليهم أو أخلو دكيسهم قاليهم كا سقيلهم انتهي كوينو شفاتلو أو زي مالت ديو مرة فرح يزلو يبها هالو نورو بحشوختا لوام قنا كوفي لا يعني رام دانيال كوفي لا مسرعيا ناب أب مقراب ناب نوسو أسقعو عدد كسام أتي دمت السمعو دما مسارحتونا تحزوهم تسأنحا خوينو سلا تسأنحا دحر قرب ترقاقوهم إذا موم بخندي محوا ناب حانت أكدو أتوهم أبتي أقدو مسأتوهم بستماي هوم بزي زخونة دمسن دقا موسان كدقسو حبروهم أبتخابي سرقت خمز اللون حبروهم أو كل التليتي أحديرهم كا بسألمات قعزو أجمروهم بخمزين دات غوابلو أو حجر زبهال نايبوزحات سمسرتي زئكبو الوطا بزحو أو لعلمي تزخونة سباتيهم سأني حمم أزيو بزحسب أتوم ناتهم نعوم يصبايو سلس أنحقن أي دونقوين نصباحيتو نايمشت أو أبقسوهم سهرة ناي سودان جمروا كم عملهم إندا تقبابلو خاء ناي سودان وديهم ناب ناي ليبيا أركبوهم مجمرتا ناي ليبيا مسبلوهم كلهم أزيوم تدهيلهم نيرهم نسومون مسبرتهم من عدقومن سلز نبرو نستي عوز بلدمصوم أزيوم فرحو أو حديرهم نصبحيتو نقهو قعزة جمرو ناي 3 ساعات 4 ساعات بيلوم استقعازو قنا مكينات بلاشياتهم تقلال لا مخاد أبيتهم أما آخر سهرأيو قرب يبلو قل يبلو عقلهم صببهم اتوام ناي ليبيا خا ما يبلوم مقب يبلوم يوم مس يومهم ملو معالتي كلهم سم إماي مخال سئينهم عقلهم صبيبوهم انت حاتتوهم كا قيار مكينة تمسيا زبيل ملست رأيو زهبوهم نيرهم جزيه خيدو ناي مشت كوينو كل سب تسفى قرصو بتي صحاي بتي سم إماي تداخمو نزي زرعاية اتي حاد لبياوي كابتا مكينة وسيئو ندادز تحوصو ماي بعقن قرب بستيهم بدحريو ما يستيوهم كاوهم أرحقون بينو خيدو اتي حدا خا أو أخفيلو ترفا نحان تخابتنا والدكا نابتي زلو وصوعا انتاي لنيلا أزيا فرحا اتي زخد خماني حيش البر نسو ولا قصو كفرح معاتي نيرو سوق مسبلت كا بحرقان تعالي إلو داقا ملا نساقا بفرحي اندان قطقطت نابقو قربت ناتو علاما فلوت إنيرو تسيقا نابقو قصاق تمسق مسقربت نتا أب قدمي زنبرت برت العلو كعمرا جمرا بدحرزي كلهم فرحو صبق كم زي حسبون كردوهم جمرا تخيلون بإيدا حيزو دحر مكينا خوصدا بأيدا واقوتتا نساقن في الصميلة أو ياترقو حتو ولا كوان قد حنوا بزح تفتنو نسقن برتو تقداديمو أعمير واصلت صنحة نابقو مقنعا نسوون دحر بزح مكرخار نعوم زقددا نساون دحري بزح مكرخار نعوم زقددا كيلكمهم ازي قد فنن بمبال نتوم ناب آغازهم زمزو زنبرو كي تموزو قتلكم يبلتهم طميتان سمعان كي أخلاقا أو كرمي حواتا تقاسسا ببخيات سقط وليك آلتن أوالدو موداتمون بقواهي حرر بلو اتي قال أي انتاي كم تفترة أي فلتني نيرو مسيو نعوم درار نام مسرح آتوا مقبو سرار حقا نتنوالد نشتي أبصحلن أي حدر محدرتي بفرحي ببحادة خوصدنا أيوم دابلا كي دكساين حديرا بتموداتهن كمو دقاقيمهم اندحرس أو عمكن كابزي كي تتسعى كابزا ما أخل مسيوم كتاب وستخن اندابلو دقاقهم لن انتاي كقبر مجم مدري نرقصا خطب الوقحة اتات مسألة زبلوا مكيناون أي مسأتن كل سبب تدخيمو كباب ساعات حدا خوينو
ግን ሓንቲ መኪና ብርሑቕ ክትመጽእ ረኣይዋ ናትና እያ ትኸውን ብምባል ከዓ ተስፋ ገበሩ ትኺላ ናብኦም ምስ መጸት ከዓ ኩሎም ሓድሽ ሓይሊ ገይሮም ካብ ዝነበርዎ ተንስኡ ድሕሪ ቁሩብ ከዓ ሓሓንቲ ብሽኩትን ሓሓንቲ ማይን ዓደልዎም ዝነበሮም ተስፋ ኣዝዩ በሪኹ ኩሎም ንኣምላኾም ኣመስጊኖም ከዓ ከም ሓድሽ ጉዕዞኦም ጀመሩ ከባቢ 11 ናይ ምሸት ከዓ ናብ ኩፍራ ዝበሃል መኽዚን ኣተዉ እቱ ምስ በሉ ናብቶም ኣብኡ ዝጸንሑ ኣይሓወስዎምን በይኖም እዮም ነይሮም ዘዝመጸ ሰብ ከዓ ይድህሎም ምሸት ስለ ዝኣተዉ ጻዕዳ መኮረን ድራር ምጽሎም ንዓኣ ሲኢኖምማ ስለ ዝቐነዩ በሊዖም ኣመስገኑ ጸኒሖም ኣዋልድን ኣወዳትን ስለ ዝፈላለይዎም እተን ኣዋልድ ኣዝየን ፈሪሐን ከይዕምጽወን ከይደቀሳየን ሓዲረን ብጽባሒቱ ሓደ ልብያውን ካቦ ናይቶም ኣብኡ ዝጸንሑን ቴሌፎን ሒዞም መጺኦም ኩልኽን በዛ ቴሌፎን ናብ ስድራኽን ደውላ ሓንቲ ሰብ 20 ደቂቕ ካብ 20 ደቂቕ ንላዕሊ ከይትሕዛት ኸታተለን ኢልዎ እቲ ልብያዊ ወፂ ናብ ተመወዳት ከዳ ናብ ተመወዳት ከይዱውን ብዝርብሽ ድምጺ ኣባኹም ዓረብ ዝኽእል ኣለኩም ዶ በሎም ኣብ ማእኸሎም ክልተ ሰባት ዝኽእሉ ነይሮሞም ኣዝዮም ስለ ዝፈርሑን ቅድሚኡ እውን ዝኽእል ኣለና ከይትብሉ ስለ ዝተባሃሃሉን የብልናን ኢሎም ዝተቕበሉ ናብቶም ኣብ መኽዚን ዝጸንሑ ብምኻድ ከዓ ዝኽእል ሒዝሎም መጸ ከምታ ነተነዋልድ ዝበለን ከዓ በዚኣ ጌርኩም ናብ ስድራኹም ደውሉ ዝኾነ ሰብ ካብ ስድርኡ ወጻኢ ናብ ካልእ ምስ ዝድውል ግን ንነብሱ ኣይበሊሉ ገዲፎም ከደም ኩሎም ቴሌፎናቶም ተሓዲጎም ስለ ዝነበሩ ከዓ ነናብ ዝፈልጥዎ ቁጥሪ ቴሌፎን ደዊሎም ልብያ ከም ዝኣተዉ ሓበሩ ዳንኤል ዝድውለሉ እቲ ካብ ኣዲስ ዘበገሶ ሄኖክ ነይሩ ኣብ ካልእ ከይትድውሉ ስለ ዝተባሃሉ ግን ኣዝዩ ፈርሐ ድሓር ግን ኩሎም ብምምኽኻር ደውለሉሞ ኩሉ ካብታ ሞባይል ደምስሶ ከይርክበካ ጥራይ ተጠንቀቕ ምስ በልዎ ተተባቢዑ ደወለ ኣትዮም ከም ዘለውን ሓበሮ ግዚኦም ብደቃይቕ ስለ ዝነበረ ብዛዕባ ጉዳዩ ክዛረብ ክጅምር ከዓ እቲ ልብያዊ ኢሉ ይቐጽል እምበኣርከስ ንሎሚ ሒዘያ ዝመጻኹ ታሽዓይ ክፋል ዛንታ ድሌተይ ኣይነበረን እዚኣ ትመስል ኣብ ቀጻሊ ብ10 ክፋል ክሳዕ ንራኸብ ሰሰናይ ንኣኹም